صباح الخير يا بنات، عاملين ايه؟ شايفين الجمال بقى اللي انا فيه؟ شايفين الجمال؟ دلوقتي الساعة 6 الصبح. جاية بقى وفرحانة ان انا هنزل البحر بقى وهلعب في المية وهبلبط كده. بس المنظر حلو قوي، انا اول مرة اجي بدري كده على البحر. بس زي ما انتم شايفين البحر فاضي خالص، ممنوع النزول، ممنوع التمشية على البحر، ممنوع التجمعات عشان موضوع الكورونا. فبس بجد انا اتعكر دمي جدا وزعلانة قوي، يعني زعلانة بجد يعني. فكان نفسي انزل البحر والعب في المية. حتى عماد قال لي لو البحر شغال والناس بتنزل والكلام ده ممكن ناخد نمد كمان يومين وانزل اجيب الاولاد وكده ونقعد يومين كمان. بس بجد انا زعلت جدا على الوضع، حاجة محزنة جدا بجد والله. حاجة ما شفناش بقالنا سنين، ان البحر يتقفل والمصايف ونتحرم من الجمال والطبيعة الحلوة الخلابة دي اللي احنا بنستناها من السنة للسنة عشان نستمتع بالمنظر الجميل ده. بجد انا يعني بحب البحر جدا وبحب الهدوء. كنت بحب كده اجي على البحر افضل قاعده طول الليل او طول اليوم كله. بفضل قاعده مثلا من قبل الظهر لحد بعد المغرب، مش عايزه اروح لان المنظر جميل جدا. بحب انا الشمس والهواء والميه والجمال اللي انتوا شايفينه ده. بس يا خساره للاسف اتعكر دمنا زي ما انتوا شايفين كده، ممنوع التجمعات، ممنوع التمشيه زي ما انتوا شايفين الشباب اللي ماشيين دمت. دلوقتي برضو غفر السواحل هيمنعوهم ان هم يمشوا على البحر، حتى التمشية ممنوع على البحر، انك تمشي على البحر وتتمشي ممنوع. ممنوع حتى انك تقفي تصوري، يعني انا مستأذناه اداني بس 5 دقايق بس كده اصور فيهم واتكلم معاكم فيهم، بس اكتر من كده ممنوع. في شباب برضو بتعدي ولو حد ترازل حد اتكلم البوكس بيجي يشده على طول، وعربيات الشرطة راحة جاية على طول على البحر، يعني واحدة راحة واحدة جاية، مفيش كلام ولا في جدال. لو حد اتكلم حد جادل بياخدوه على طول. واحدة عربية معدية راحة وعربية جاية. وغفر السواحل زي ما انتم شايفين كتير جدا على البحر، والبحر مقفول تماما تماما. ما تقولوش بقى في شط كذا مفتوح ومش عارف ايه، لا كل الشواطئ مقفوله. وكل الشواطئ زي ما انتم شايفين العربيه هتعدي دلوقتي، هندخل الكافيتيريا. في كافيتيريا هنا قدام البحر اسمها كافيتيريا نسمة، هندخل بقى نفطر فيها وهنشوف هنعمل ايه تاني. بس بجد انا ما كنتش متوقعه ان البحر هيحزنني كده، ان انا اجي وما انزلش الميه، او ان انا حتى يعني كان نفسي حتى انزل برجلي كده شويه في الميه. قال لي والله ممنوع. يعني خلاص بقى، يعني بجد انا زعلانه هعيط والله زعلانه قوي يا بنات. المنظر حلو قوي وكان نفسي انزل، واول مره في حياتي اجي البحر بدري كده. دلوقتي الساعه 6. كان نفسي اجي يعني انزل شويه، بس يا خساره ما فيش نصيب. شايفين لسه الجو بدأ، لسه الشمس ما طلعتش. منظر حلو قوي. دلوقتي بقى احنا ندخل على الكافيتيريا نفطر ونقعد شويه. بس بجد انا اتعكر دمي من المنظر. كان نفسي ننزل شويه او يسيبونا، حتى لو يعني ممكن، يعني انا كان نفسي بس يسيبونا لو واحد عايز ينزل او كده او 2 ماشي تمام، ينزلوا دقيقه دقيقتين ويطلعوا غيرهم ينزلوا، بس ممنوع خالص. حتى التمشيه، يعني انا وقفتي دي على البحر بصور كده جالي كذا مره قال لي والله يا مدام ممنوع انك تقفي انك تصوري انك تعملي، عشان عربيات الشرطه بتعدي بتروح وبتيجي. فانا طبعا قدرت الموقف، ما قدرتش اتكلم، لان طبعا اي حد بيتكلم او كشباب يعني مثلا بيتكلموا او بيعندوا او اي حاجه، عربيه الشرطه بتيجي بتاخدهم على طول. الشباب اللي انتوا شايفينهم دول هيشدوا دلوقتي مع الشرطه، وعربيه الشرطه تيجي هتاخد واحد منهم
والباقيين هيسحبوا نايم تاني في الكلام وايه هيتراجعوا تاني على الموقف. دلوقتي بقى ندخل نقعد في الكافيتيريا ونفطر، وهصور لكم برضو جوه. يعني انا جايه متوقعه يعني البحر بالنسبه لي او المصيف بالنسبه لي البحر، مصيف بالنسبه لي بحر، بس في ناس كتير بالنسبه لها المصايف فسحه وخروجه بالليل. لا انا عادي، لان بخرج في اي وقت وبنتفسح بالليل او بنمشي بالليل تمام، بس بالنسبه لي المصيف وجمال المصيف واللي بيمزجني من المصيف هو البحر. فان انا اجي والاقي المصيف ده مقفول بجد زعلت جدا، ولما لقيت البحر مقفول حتى كنت عايزه اتمشى او نروح شاطئ تاني، سالنا كل الشواطئ مقفوله. حتى زي ما انتم شايفين الكافيتريات كده فاضيه خالص، مفيش فيها اي حد خالص اهو. دي الكافيتيريا اللي على البحر. دخلنا بس نقعد بقى شويه لان العربيات الشرطه رايحه جايه كل شويه، وطبعا بيزعقوا عشان ما نأذيش حد سببنا. يعني عماد قال لي تعالي نقعد جوه عشان الغفر ده غفر السواحل اللي انتوا شايفين لابس اصفر ده، ساعة ما بيلاقي حد نازل المية او قرب على المية او واقف كتير بيتنازل بيصفر بالصفارة. خلاص العربية الشرطة بتيجي، عربية الشرطة هتشوفوها دلوقتي راحة جاية، واحدة راحة وواحدة جاية اهي. ده البوكس معدي اهو، في كمان بوكس تاني لسه هيجي، وفي مكان عساكر او مش عارفة بقى ايه، في موتوسيكلات كده بتعدي برضو راكب عليها برضو حد مسؤول برضو عن زي الحرس كده بيزعقوا ممنوع اي حد يقعد او يمشي على البحر. فاحنا بقى عشان عدم مشاكل او نأذي حد سببنا دخلنا بقى قعدنا جوه هنا في الكافيتيريا، وزي ما انتم شايفين اي حد يقف بره بيتشد على طول يا متن يمشي. فانا بعد زعلانه كده كان نفسي انزل ميه بس ما خلاص بقى مفيش نصيب. احنا دلوقتي بقى هنفطر ونشرب الشاي وهنشوف بقى نعمل ايه تاني. احنا فطرنا وهي بنات وشربنا الشاي، طلبنا كده سندوتشات خفيفه، سندوتشات جبنه رومي وشربنا الشاي وقاعدين بقى شويه كده. بس انا قاعده بقى يعني ايه زعلانه، كان نفسي بجد انزل البحر يعني حتى لو يعني احنا بقالنا يومين اهو او 3 ايام، كان نفسي يعني ايه انزل لو اخر يوم همشي فيه مش مشكله، لو مره واحده كنت انزل فيها البحر، بس خلاص بقى مفيش نصيب. المنظر حلو قوي والهواء جميل جدا يرد الروح. دلوقتي الساعة بدأت تيجي على 7، بدأت الشمس بقى تطلع، منظر حلو قوي والله. ما انا عايزة اروح بس مشكلة بقى عشان سايبة الاولاد مع ماما وكده مش هينفع اقعد اكتر من كده. منظر حلو قوي. يا رب بقى يا بنات الفيديو كده يكون عجبكم، وكان نفسي اصور اكتر، وكان نفسي انزل البحر، وكان نفسي نقعد نتكلم مع بعض واحنا قاعدين على البحر وكده، بس خلاص مفيش نصيب. احنا اهو فطرنا وشربنا الشاي وشربنا حاجه ساقعه، فايه حتى انا مش بصور، انا قاعده زعلانه، فعماد عمال يعند فيا عمال هو بقى بيصور وكده. خلاص بقى احنا نقعد شويه بس عشان الشمس بدأت بقى تطلع مضايقانا واحنا قاعدين. هنبتدي بقى نمشي وايه مش قادره بصراحه، البحر حلو جدا، زعلانه. حتى عماد قال لي ده بنقعد شويه يمكن غفر السواحل يمشوا او الحراس دي تمشي وتنزلي شويه، بس مفيش فايده خالص. فضلنا قاعدين حوالي نص ساعه في الكافيتيريا ان هم يمشوا، لا بالعكس ده هم بيزيدوا، واحد رايح واحد جاي، كتير جدا على البحر، الحراس كتير جدا على البحر، وكمان البوكس رايح وجاي، يعني ما ينفعش تنزلي بمعنى اصح، مش هينفع. فخلاص بقى احنا كده هنروح.
بجد بقول لك يا عماد ربنا يخليك ليا حبيبي، وكل سنه وانت طيب، وكانوا احلى 3 ايام في عمري وفي حياتي. وطبعا عماد دايما بيحب المفاجآت ليا، بيحب دايما يفاجئني، ربنا يخليه ويبارك في عمره. وان شاء الله بقى تابعوا فيديوهاتي اللي فاتت، اللي ما شافش فيديوهاتي يشوفها، ويشوف الهديه اللي عماد جايبها لي في عيد ميلادي، في عيد جوازنا. وان شاء الله برضو لما اروح هفاجئه باذن الله، واعمل له احلى مفاجاه برضو ان شاء الله، وهصورها لكم على القناه. اشوفكم على خير وباي باي.